جي روبرت اوبنهايمر صانع القنبلة الذرية اللي احتفلوا بيه سنة 1945 بصفته أبو القنبلة الذرية، واشتهر بمقولته وقتها الآن أصبحت الموت مدمر العالم. وبعد 9 سنين اتهم بأنه المسؤول عن كل الكوارث اللي حصلت في العالم. وفيلم اوبنهايمر هو أول عمل بيتعامل بشكل صح مع قصة اوبنهايمر. طب مين هو جي روبرت اوبنهايمر وإيه هي قصته؟ اتولد في عيلة غنية ألمانية يهودية في مدينة نيويورك، وعيلته كانت بتملك مجموعة من الأعمال الفنية الأصلية لبابلو بيكاسو وفينسنت فان كوخ. وفي سن صغير ظهرت قدرة اوبنهايمر الدراسية وتفوقه، ودخل جامعة هارفارد في سن 18 سنة وتخرج منها بعد 3 سنين بامتياز مع مرتبة الشرف بأعلى تقدير. وفي فترة الكلية عانى كتير اوبنهايمر من مشاكل عقلية وكان عنده أفكار انتحارية. ومع بداية الحرب العالمية الثانية بقى اوبنهايمر أستاذ في جامعة كاليفورنيا وليه مساهمات كتير ومهمة في العلوم. اوبنهايمر ومشروع مانهاتن سنة 1941 قبل شهرين من دخول الولايات المتحدة الحرب العالمية الثانية، وافق الرئيس فرانكلين روزفلت على برنامج لتطوير قنبلة ذرية. جندت لجنة أبحاث الدفاع الوطني اوبنهايمر للبحث في بناء قنبلة ذرية، وكان مشروع صناعة القنبلة اسمه مشروع مانهاتن. وفي سبتمبر تولى الجنرال ليزلي جروفز اللي بيلعب دوره مات ديمون في الفيلم منصب رئيس مشروع مانهاتن، واختار اوبنهايمر لرئاسة مختبر الأسلحة السري للمشروع. لمدة 3 سنين اشتغل اوبنهايمر وفريق ضخم من العلماء على صناعة قنبلة ذرية من مختبر عسكري في لوس ألاموس بنيو مكسيكو، ونفذوا أول تفجير نووي في التاريخ والمعروف باسم اختبار تريانتي في 16 يوليو 1945. وبعد شهر من اختبار القنبلة تم إسقاط قنبلتين من القنابل اللي طورها مشروع مانهاتن على ناجازاكي وهيروشيما باليابان، نتج عنه موت حوالي 200,000 شخص وكان معظمهم من المدنيين. وبعد نجاح المشروع واصل اوبنهايمر العمل كمستشار أسلحة نووية للحكومة الأمريكية، بس حذر من قدرتها المدمرة. وده في خطاب قدمه سنة 1953 شبه القدرات النووية للولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي بعقربين في إزازة كل واحد منهم قادر يقتل التاني. وفي شهر ديسمبر سنة 1953 قدم اوبنهايمر استقالته، بس مع ذلك أصر إنه يدافع عن نفسه في جلسة استماع أمنية ليها داعية كبيرة جدا، بس خسرها واستذل علني. وحصلت محاولات كتير لتصحيح صورة اوبنهايمر. في سنة 1963 منح الرئيس ليندون جونسون اوبنهايمر جائزة إنريكو فيرمي، وتعتبر أعلى تكريم بالولايات المتحدة. لكن اوبنهايمر ما قدرش يتعافى من ساعة خسارته في جلسة الاستماع، وتوفى بسرطان الحلق في بيته ببرينستون بالولايات المتحدة في فبراير 1967. وطبيعي إن القصة دي تكون فكرة قوية لعمل فني، وده اللي قرره المخرج العالمي كريستوفر نولان، واقتبس العمل من كتاب السيرة الذاتية بعنوان أمريكان بروميثيوس الحاصل على جائزة بوليتزر، واللي ألفه الكاتبان كاي بيرد ومارتن شيروين عن سيرة الفيزيائي روبرت اوبنهايمر. وفي فيلم اوبنهايمر يجسد النجم العالمي كيليان مورفي شخصية روبرت اوبنهايمر، وتجسد النجمة إيميلي بلانت دور مراته كيتي اوبنهايمر، مع تجسيد مات ديمون لدور ليزلي جروفز مدير مشروع مانهاتن أو مشروع القنبلة الذرية الأمريكي. وأما عن دور لويس ستراوس فبيجسدوا الممثل روبرت داوني جونيور، وكمان بيشارك كل من جاري أولدمان، كيسي أفليك، رامي مالك وآخرين. وتيجي قصة فيلم اوبنهايمر من أحداث حقيقية. بتدور أحداث الفيلم عن شخصية جي روبرت اوبنهايمر عالم الفيزياء الأمريكي خلال الحرب العالمية الثانية. وقبل طرح فيلم اوبنهايمر أكد مخرج العمل نولان إنه عمل انفجار نووي بدون مؤثرات بصرية، بحيث جسد نولان انفجارا نوويا على الشاشة بدون استخدام صور رقمية أو CGI، وده كان بمثابة تحدي كبير بالنسبة له. فالانفجار النووي مشهد رئيسي في العمل. ونولان شايف ان فيلم اوبنهايمر مشروع كبير، وان العمل ده من اكتر المشاريع تحدي في حياته المهنية من حيث قصة العمل. وصرح كمان انه كان فيه تحديات كبيرة من ناحية التأثيرات العملية، لكن كان عنده فريق عمل قوي وغير عادي قدر انهم يحققوه. وشارك في بطولة فيلم اوبنهايمر روبرت داوني جونيور اللي قضى سنين كتير من حياته في تقديم شخصية الرجل الحديدي في سلسلة الادفنجرز الشهيرة. وبدأ عرض الفيلم في مصر من يوم 21 يوليو، وفي خلال أول 4 أيام من عرضه حقق فيلم اوبنهايمر إيرادات قوية وصلت ل 9,167,000 جنيه. ودلوقتي خلينا نسألكم وتشاركونا، دخلتوا الفيلم ولا لسه؟